السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ اليوم معكم درهم الاطلس، غيوجد لكم واحد الطويجن فاعل تارك في الباديه. وهذا الطويجن هذا احبتي الكرام تنقولها للناس اللي في الداخل وفي الخارج، المغاربة والعرب من كل الاقطار، مرحبا بكم باش تشوفوا معنا هذا الطاجين هذا. كلشي عندي واجد، كلشي واجد مزيان. عندي هنا اللوبيا، عندي هنا خيزو مقطع طريفات باش غادي هذا كيصلح ليا الطاجين باش كيهز الحراق، يعني باش كيهز الطياب. عندي هنا بصيله مقطعه، عندي فلفله حارة، عندي مطيشه مازال عاد مقطعه، عندي هنا بطاطا، عندي خيزو هذا اللي غادي يكون يعني الفوق، اما هذا اللي قلت لكم راه لتحت. عندي الجلبانه، الناس العشاقه ديال الجلبانه ها هي، وعندي الفلفله الحلوة. بالنسبة للعطريه ها هي عندي هنا مخلطه، كاين سيدي عندي الزعفران، بزار، سكينجبير، قزبر حبوب، والمليحه والثومه والقزبر والمعدنوس. ها هي مخلطه عندي هنا كما كتشوفوا. هذه باش كنحتاجوها، هذه كنحتاجوها كل ما ندير واحد الطبقة نسقيها، ولكن كناخذوا خيزو كنديروا طبقات بهذا الشكل هذا باش كيشد لنا الطياب، باش نكونوا متسرعين احسن. كما كتشوفوا هو غادي يشد ليا الطياب لتحت، فكان شي حراق ولا شي حاجة خيزو كيتحمل باش ما يطلع لياش ديك الريحة، تطلع ليا الخضرة. كناخذ البصله، كناخذ البصله. دابا غادي ندير الطبقة ديال البصله، يعني حتى هي مقطعه دويورات باش نسرعو، ننزلوها بهاد الطريقة ومن بعد نستفو كيف بغينا، الطريقة اللي بغينا. دابا علاش درنا هاد القضية هادي مزيان؟ عاد ناخدو نمشيو نجيبو اللحم نديرو فوق، ولكن قبل ما نجيبو اللحم غادي ندير واحد شوية ديال العطريه فوق هاد الطبقة الاولى. شوفوا الطريقة هانتوما. يلاه نبغيكم ان شاء الله تكون هاد الحلقة هادي كتفيد الجميع. نديرو شوية ديال العطريه هنا في هاد الطبيقه هادي، ما نخليوهاش بلاش. ها مزيان. دابا غادي نمشيو نجيبو اللحيمات ديالنا باش نحطو اللحيمات ديالنا في الطاجين. كاين عندي هنا اللحيمات ديال الغنمي، هما درتهم كيتقلاو وعاد نديروهم في الطاجين. ها شوف تبارك الله، شوف غنطفي عليهم دابا باش ملي غنحتاجهم غادي نديرهم في الطاجين. اذا نبداو على بركة الله. ناخذ هاد اللحيمات اللي قلينا مستقليه ونوضعوها في الطاجين بهاد الطريقة هادي. هادشي راه سخون، نستفوهم طريقه ديال اللحيمات مقليين. حطينا اللحيمات ديالنا كما كتشوفوا، عطيني الطاجين يبان للمشاهدين الكرام مزيان. من بعد دابا غادي نمشي ناخذ هاد اللوبيا غادي نديرها في الجناب بهاد الطريقة هادي. هادي حيدناها، غادي نمشي للجلبانه حتى هي. خدينا الجليبينه ديالنا حنا عاوتاني غادي نديروها هنا فوق هاد اللوبيا ها هي، ولكن داكشي كيكون مستعف، راه العين اللي كتاكلها، كون داكشي مزيان، عطينا نظره منظم مرتب. هانتوما الجلبانه، والجلبانه راه كانت عندنا مخزنة تبارك الله في الثلاجة في المجمد موجودة، واخا راه ماشي وقتها دابا كنظن نقصات شوية مزيان. ملي كنساليو غادي نمشيو مباشرة غادي نمشيو نديرو واحد نسقيو. شوفوا فين هنا عاوتاني واحد الدورة ديال هاد المرقه اللي هي فيها العطريه وفيها كلشي. في هاد الطبقة هادي اللي درنا فوق اللحم، مع العلم ان اللحم راه درنا له العطريه ديالو في الاول ملي تقلى، ولكن نزيدوه. نديرو سقينا هاد الطبقة اللي درنا، سقيناها ها هي قدامكم، وسقينا شوية اللحم، واخا اللحم مقلي على حقو وطريقو. دابا غادي ناخد نستف البطاطا، غادي نستف البطاطا. من بعد ما استفنا البطاطا كما كتشوفوا غادي نديرو واحد التزويقه عاوتاني شوية بهاد الخيزو اللي بقى، طريفات الخيزو. كما كتشوفوا منو هاد القريعه اللي عندنا هي حتى هي نأتتو بها الطاجين ديالنا بهاد الطريقة هادي حتى هي، ها هي تبارك الله ما شاء الله مزيان. دابا غادي نديرو واحد السقيه عاوتاني ديال المريقه ديالنا فوق هاد الطبقة اللي درنا، كل حاجة تاخد حقها. هنا راه كاينه الثومه باش ما ننساوش، كاينه الثومه في هاد الثومه، قزبر، معدنوس، عطريه، زويته، والزيت البلدية غادي نخليوها حتى الاخر حتى يوجد لنا الطاجين ديالنا، وعاد نديرو شوية زيت بلديه. زيت البلدية ما نديروهاش في الاول باش النسمه ديالها تبقى مزيانه. من بعد كناخذوا هاد الفلفله ها هي حتى هي، فوق الطبقة ديال اللحم وديال هاد الخضيره هادي. هاد الطريفة ديال الحمض مصير حتى هو نديروه هنا الفوق فوق هاد المطيشه. ما ننساوش الفلفلات ديالنا، لان الطاجين بلا فلفله ما يمكنش، ما يمكنش نهائيا، ما يمكنش، ما يمكنش نهائيا. نمشيو دابا عاوتاني هادشي اللي بقى المريقه ديالنا كله ان شاء الله غادي نديروه. ومن بعد سيدي نشاركوكم هاد الكريمصات اللي عاد جبناهم من الشجيره، هما موجودين، غادي نغسلوهم وغادي نديروهم يبردوا او بالصحة والراحة. منين يوجد الطاجين ديالنا نتلاقاو معكم. وشوفوا لي الطويجين ها هو، حنا رديناه على كيطيب مزيان، ولكن ما تنساوش العيالات الله يرضي عليكم، ملي تكونوا ديروا الطويجين ديالكم وساليتو ودرتوا الخضيره، خاصكم البلاصة اللي قضيتو فيها الغرض تكون ناضيه. ها يدو في الدخول، رجع عندي يدو في الدخول، سامعيني؟ الله يعطيكم الصحة. السلام عليكم. حنا تلاقينا من بعد ما الطاجين طاب على حقه وطريقه. ها سيدي، يلا بالصحة والراحة للجميع، تحياتي لكم.